Bonjour à tous, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Et voilà, avec une nouvelle vidéo. مازالني في لي سيري تاع لي gâteaux pour toujours à l'orange. اليوم جبت لكم ان شاء الله كيك au chocolat à l'orange chocolat noir حاجة vraiment on va régaler فيها كما يقولوا pour un goûter un café pourquoi pas. نجوزوا المقادير بسم الله. alors راني كاتبت لكم كامل المقادير. الوغ هنا عندي 200 غرام تاع لافارين، عندي 4 حبات ولاد الدجاج، عندي 125 غرام تاع لو بور فوندو، عندي 120 غرام تاع لو سكر، عندي ان باكي دمي تاع لا ليفور شيميك، عندي اون اورانج، وعندي هنا 200 غرام تاع شوكولا نوار، عندي ان ياغورت انا خيرت لو غو ابريكو فوالا اللي يتماشى مع الاورانج، ان فوي اي اون سباتول. ان ريسيبيون بيان سور. نبدا نكسر في الولاد الدجاج تاعي كيما راكم تشوفوا. نحيتلو طارت لي قشره تاعو كيما راكم تشوفوا. اون بروفيت دو لورانج، انا نموت على لي غاتو تاع لورانج. فوالا نضيفلو هذيك الكميه تاع لو سكر، نخلط مع بعض. جي با بوزوان ان باتور، لو فوي il fait l'affaire. فوالا نضرب مليح مليح وما يذوب لي هذاك السكر. ومن بعد نقصوا الفوليوم ونشوفوا لي ميزور تاع لي زانغريديون. الوغ هنا نزيد هذاك لو بو تاع الياغورت كيما قلت لكم انا خيرت لو غو تاع لابريكو باسكو لابريكو يمشي شويه مع لورانج. فوالا وانتوما لو غو لي عندكم بيان سور سي با اوبليغاتور. هدايا لابريكو نخلط هذاك الياغورت مع ندير لو زيست تاع لورانج. الوغ هاد لورانج ندير لو زيست تاعها والحبه هذه نعصرها تجيكم ربع فنجان معليش نص فنجان معليش. هذاك نص هذيك 200 غرام تاع لو شوكولا راني درتها تذوب في اون بان ماري. او ميم طون ندير لها هذوك 200 غرام تاع لو بور فوندو وندير لها كيما قلت لكم هاد الحبه تاع لورانج اللي نعصرها ميم تجيكم ربع فنجان معليش. ديروها كامل في هذاك لو ميلونج تاع لو شوكولا اللي راني ندوب فيه اون بان ماري. جيسبر ان شاء الله تكونوا فهمتوني باسكو هاد المرحله تاع الشوكولا ما وريتهاش جو ميكسكوز. نحط بجيح هذايا ونبدا نخلط لي زانغريديون سيك. الوغ لا فارين مع كيما قلت لكم ان باكي دمي تاع لا ليفور شيميك، اون باز تاع الملح هاد الخطره ما نزيدهاش. نخلطهم كامل مع بعضاهم. فوالا ونبدا ناجوتي فيهم اون 3 بارتي. اتونسيون ديروا الفارينه كامل على جهنم. فوالا اون بتيت كونتيتي 200 غرام برك تاع لا فارين. هاد الكيك ما يرفدش بزاف باسكو يجي فريمون مويي. خليه نفشو روحنا شويه اون فا ريغالي. فوالا راني كملت كامل لا كونتيتي تاعي. دوكا جبت الشوكولا اللي قلت لكم 200 غرام تاع شوكولا نوار اللي ذوبتها اون بان ماري. زدت لها اون ميم طون هذيك 200 غرام تاع لو بور فوندو، زدت لها لو جو تاع لورانج اللي عندي. فوالا ذوبتهم كامل مع بعضهم
جو لي اجوتي لو بروميي ميلونج ديالي. نبدا دوكا نخلط من التحت للفوق كيما راكم تشوفوا. ويعجبك هاد لو غاتو ماشي حلو باسكو لو شوكولا نوار ابي بخي واحد 75% كاع كاكاو. الوغ حاجه الحلاوه روعه، ناكلو مهنيين. فوالا ان شاء الله ناكلوها بالصحه والهنا ان شاء الله. هايليك ماشي تقولي تاكليها هكايا خضره، تشهي. الله يبارك. نكمل كامل هذيك لا كونتيتي تاع لو شوكولا. انا مسحت الغيسيبيون. من عند ربي ما نحبش نخلي، ما على باليش على، نحس جو هذيك البركه كاع راهي لاصقه في الاخراني بو بالك صح. فوالا و ميم طون راني وجدت لو مول تاع الكيك ديالي كيما قلت لكم ديك الخضره. نغلفو الوغ بريشوفي لو فور تاعنا على 180 دوغري 180 دوغري. فوالا نشعلو من الفوق لتحت، وكي نديرو الكيك تاعنا نطفوه من الفوق. فوالا لو مول تاعي اللي غلفتو كامل بالبابي بويسون هكذا باش يطيب نكونو مهنيين. نفرغ كامل هذيك لا كونتيتي. فوالا يبان لكم ثقيل مي افغي دير نو، كيما قلت لكم باسكو فيه غير 200 غرام تاع لا فارين ما يجيش ثقيل. هادي الشوكولا اللي دارت له هاد ليبيسور هادية. فوالا نورمالمون الصورة راهي تعبر بلا ما نكمل بلا ما نكثر الهضره معاكم. فوالا بيرو نحب نفهم بيان سور بوركوا با. فوالا دوك نسويه كامل بلا سباتول. نخبطوه شويه باش يسقم روحو. فوالا نجيب ان كوطو نديرو هذيك العفسه اللي نقسمو الكيك في الوسط ديريكتومون او فور. كيما قلت لكم كي نجيو ندخلوه نطفوه من الفوق. الوغ لو طون تاع لو كويسون تاعو الوغ اونتر 40 مينوت حتى ل 45 مينوت. هاوليك بوندون 20 مينوت ما تحلوش لو فور تاعكم. كي يجوز 20 مينوت احكموا ان كوتو ولا ودخلوا ولا شدو خرج شويه الوغ ناشف. هذاك يشعلوا عليه غير شويه من الفوق ما يحبش طياب باسكو كاع شوكولا. الوغ نجوزو لهنا لو غلاصاج. عندي 250 غرام تاع لو شوكولا نوار كيما راكم تشوفوا. عندي 2 كويير تاع لو بور اون بان مارين سام ديما. فوالا هذيك شوكولا. الوغ لازم لو غاتو تاعكم يكون شويه بارد لي فيه. اني دوبت لو غلاصاج تاعي دوك نعمل غلاصاج عادي كيما راكم تشوفوا. درت فيه 2 كويير تاع لو بور ودرت فيه 250 غرام تاع لو شوكولا نوار. ذوبته اون بان ماري. فوالا رانا قريب نكملو. هذا لو ستات فينال تاعو. هكذا نمشي كامل هذاك لو غلاصاج. انا حبيت نغلفو كامل. ابارامون تقدروا زعما ديروا له غير الجهه الفوقانيه مي كي تغلفوه كامل يجي بنين باسكو لو غلاصاج تاعو طري. فوالا كيما راكم تشوفوا.
و لو ديكور انا درت دي طرونش هكا تاع لا تاع لورانج وانتوما كيما حبيتو. فوالا ما تنساوش ديروا لي ان لايك ايه اشتراك لاشين تاعي الجديده اشاك فنقول لكم حتى وليت نحشم. فوالا نغلاسيه ونديكوريه كيما حبيت وتاكلوه بصحه والهنا ان شاء الله. فوالا دوك يشد روحو وحدو. اي فوالا لو غاتو تاعي هاوليك كيما راكو تشوفوا هاني شبحتو كيما قلت لكم. وانتم كل وحده تشبحوا كيما حبت ما تحبوا تخلوه سامبل سيبو ولو غو ما نقولكمش نورمالمون راكو تشوفوا. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفه عجبتكم ونتلاقاو نوفيل غوسيت ان شاء الله. نخليكم على خير ونتلاقاو ساعه الخير. تشاو.